جات عندي عجوزه للحانوت، جابت لي هاد السلة في يدها، قالت لي يا بنتي وليدي راح يخطب قبل رمضان، دبر راسك ديري لي عفايس نديهم في يدي. قلت لها يا الحاجة احنا والله نخدموا les box ما نخدموا السلل، mais حبت قالت لي حبيت انا سله هكا كيما قالت لي هي طبق، mais هذا ماشي طبق الحاجة. المهم والله ما حبيت نحشمها، شديتها عليها قلت لها نسيي ندير لي عليا. Voilà، donc هنا بديت نكاموفلي شوية في الحطب هذاك اللي من تحت، درنا الحاشية تاني donc باش تبان شوية تاع عروسه quand même، حيدوها في يدهم au moins يدخلوا بحاجة présentable. Donc voilà كش جات الحاشية، درنا un nœud. Après حبت هي تكون فيها طقم صاله، خيرت الغوج، انا ما حبيتش ندير لها الغوج، درت لها un blanc. دوك تفهموا علاش، parce que درنا المصحف غوج، هي حبت المصحف غوج، طقم صالات غوج، كلش rouge. Bon عبالي بلي ما يجيش شباب كيما هي قالت الطبق، mais وشنو كي تجي وتشوف تحب تبدل ما عنديش مشكل. Donc زدنا لها بارفان اميره العرب l'original وزدنا brume الاميرة. Donc هنا بالسيف باش لقيت position يا خوتي تاع المصحف، parce que ما نقدرش نحط فوقه، يعلى ولا يعلى عليه. Donc قاعدة نحاذر باش ما نواسيش المصحف. هنا جبت décoration chocolat et voilà كيفاش خرج. Et ça va غير ما نستنى. هنا درت الحاشية وين تتشد et voilà. يا الحاجة عندك الحق، جا هايل، ان شاء الله بك يعجبك.